السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في صباح اليوم الجمعة 26 من مارس لعام 2021 تداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي فيديو لحادث قطاران في الصعيد، وقالت مصادر مطلعة أن القطارين هما قطار رقم 157 المميز وقطار 2011 VIP. وأضافت المصادر أن قطار VIP اصطدم بالقطار المميز، وكان قد وقع حادث تصادم صباح اليوم بين قطارين في محطة سكك حديد طحطة بسوهاج، بين قطار رقم 157 المميز وقطار رقم 2011 VIP. وأعلنت وزارة الصحة والسكان عن وفاة 32 مواطنا وإصابة أكثر من 100 آخرين. وتوقفت حركة القطارات بالوجه القبلي والبالغ عددها 46 رحلة في الذهاب والعودة، وذلك نتيجة تصادم قطارين سوهاج في قرية الصوامعة التابعة لمحافظة سوهاج، والذي تسبب في إصابة العشرات بين الركاب. وتوجهت الدكتورة هالة زايد وزيرة الصحة والسكان إلى محافظة سوهاج لمتابعة الحالة الصحية للمصابين. وأوضح الدكتور خالد مجاهد مساعد وزير الصحة والسكان للإعلام والتوعية والمتحدث الرسمي للوزارة أنه فور وقوع الحادث تم الدفع بنحو 70 سيارة إسعاف مجهزة نقلت حالات الوفاة والمصابين إلى مستشفيات الإخلاء، وهي سوهاج العام وسوهاج التعليمي وطحطة والمراغة. وتابع الدكتور مصطفى مدبولي رئيس الوزراء مع وزيري النقل والصحة حادث قطاري سوهاج، وكلف بسرعة نقل المصابين للمستشفيات وتقديم الخدمة الطبية العاجلة في موقع الحادث. من جانبه أمر المستشار حمادة الصاوي النائب العام بفتح تحقيق عاجل في حادث اصطدام قطارين بسوهاج. وقالت النيابة العامة في بيان أن فريقا من النيابة العامة انتقل إلى مقر الحادث لمباشرة إجراء التحقيق.